واحد ايجابية. اليوم شنو اليوم؟ اهم شغلة اليوم انه اني هاي وياي، لان بيها شمس. والله اليوم شغل كومات كومات، معاملات كل الدوائر، تغيير اسم كل الدوائر. راح تجون وياي تغيرون اساميكم. يلا. زين، هسه الساعة 7، روح. زين، بعد دقيقتين يجي باص 611. طالع قبل دقيقتين الباص وانا جاي انتظره. خرب حظي. بس ما قدامنا غير ليش في بابان. امشي بنص الشارع، ما حد يهمني. انا عموش، انا الدولة. الدولة انا اجرد. هسه راح نغير اسمنا بالبلدية. هي هي. زين، ما ضل شي. هسه نغير اسمنا بال Sparkasse. حلو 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 حلو، بعد الازدحام. حلو حلو حلو. okay، هسه اني كملت تغيير الاسم بالبنك، بس بعد معاناة خرافية. تعبوني، رحت جبت ورقة تثبت غيرت اسمي، مع العلم ان انا عندي هوية انه اسمي متغير، بس المهم في العراق كل شيء ينحل، بس شوية يعني راد كل شيء ينحل 5 دقائق. يعني اهم شيء، احلى شغلة بالعراق، كل شيء ينحل ب5 دقائق. فهسه اني خل اروح الميديا ماركت، عندي كم شغلة اريد اخذها، اشتري كم شغلة stand ما stand للقناة. يلا اشوفكم بالميديا ماركت. شوف شوف شلون حلو. ماكو عبور، عيني نص الشارع، التزام، كله التزام، كله اشارة. عمي لو اقدر يا ميديا ماركت احولك كلك ببيتي، بس اعذرني، جيبي والله ما يقبل. انطر ثاني يوم من البيت. اريد هاي الطيارة، بس ما اريد هاي الورقة. تجين تجي، وين تروحين؟ ما لقيت شيء اللي اريده. صعب اصلا القاني بميديا ماركت. ميديا ماركت ما تجيب هيك شغلات، لازم اروح لابو كاميرات، محل خاص بالكاميرات. احلى شيء هنا شنو؟ ميديا ماركت قدامه الريال، يعني اطلع من هنا، اتسوق من هنا، ارجع من هنا للبيت. ف خلينا نروح نتسوق، اشترينا، لان نحتاج مكافأة. اليوم تعبنا هواية ونكافئ نفسنا بأكلة زينة. احتمال اشتري بيتزا. بطني قامت تتوسوس، غير اوصل عاداني. حبك في قلبي، ولكن اعذرني لاني مسوي رجيم. استاهل، بس المشكلة ما اقدر اخذ لحم. يلا، مو خنزير. هذا حالي، تنتظر الباص تروح للبيت بعد جنطة ما تكفي. يلا، اجى الباص. وهسه الى النادي. طبعا راح تشوفوني بين يوم ويوم، كل يومين يوم ما رحنا النادي، فحتشوفون 24 ساعة اقول لكم الى النادي، فانت تعود يعني حيصير حياتي بها نادي هواية ما دام انتو وياي. يعني والله ما دام انتو وياي حيصير لي واهس اني اروح النادي، بس انتو من ما موجودين نادي مو حلو، ما احب النادي، اظل قاعد بالبيت. فعلى مودك انت وبس اطلع وافتر واصور والبس. يلا خليكم بالنادي، وعليكم هم اكيد اموت. كالعادة تنتظر الشبيبة، دائما اجي عليه متأخر، هو يطلع انا اطب، خليه يجي ونطلع ونروح للنادي، وورا النادي اشوفكم شي. لا ما اشوف، لا اشوفكم، لا ما اشوف. ليش ما اشوفكم هسه؟ يلا هاي مدينتي، هذا الشبيبة. واعة يربط المدينة كلها. اقول لكم انتو شو بهاي السالفة. يلا ورا نادي نشاف. قبل ما انهي هذا ال vlog، ماكو شي مستحيل بهالدنيا. اذا عندك شي هسه تريد تسوي، سويه هسه، على مود ما تسويه بعدين وراح تندم لان ما سويته هسه. فاذا لازم تسويه هسه على مود تنجح وتسوي اللي تريده انت هسه. شوفكم باكر.